بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو بصحة وعافية ان شاء الله. فيديو نهار اليوم راح يكون فيديو متنوع، فيه وصفة، فيه خرجة، فيه عرس. تابعوا معايا وراح تستفيدوا اكيد. الوصفة تاع نهار اليوم هي وصفة المرقاز. نحطوا المرقاز تاعنا يتقلى في مقلة بلا زيت لانه هو راح يطلق الزيوت اللي فيه. بعد ما يتقلى مليح ويطلق هذيك البنه تاعو، نحيو هذاك المرقاز وفي نفس المقله وفي هذيك الزيت نديرو الثوم، شوية طماطم مصبره، نديرو عكري، فلفل اسود، توابل الشاورما ولا اللحم، ونخليهم يتقلاو مع المعدنوس، ونضيفوا هذاك المرقاز يتقلى معهم ثاني. نمرقو بكاس ماء ونخليوه يتجمر في هذيك la sauce، راح يجي ما شاء الله بنه بنه بنه. جربوه ما كنتش راح تندموا وراح تعتمدوا الوصفة اكيد. لهنا المرقاز اللي نحبه بزاف هو المرقاز تاع الدجاج، صدقوني بنه واحد اخرى خلاص، يجي بزاف هايل خير من تاع اللحم، يجي ما شاء الله. جربوه ما كنتش راح تندموا، شهية طيبة. ولهنا خرجنا رحنا المحطة بن بلاط باتنا. هذه المحطة مليحة بالبزاف، فيها أحصنة، فيها ألعاب الأطفال، فيها مرافق، فيها مصلى، فيها يعني مكان مليح بالبزاف. لو كان ما جاش فيه الغاشي، يعني كثر فيه الغاشي بزاف. وشوفوا يا البنات هنا كل حصان داروا له اسمه وميلاده والسلالة تاعو. والبنات مليح ساعة على ساعة تخرجوا، يا لو كان مكان بسيط تخرجوا غير تشموا شوية هوا مع ولادكم ومع عائلاتكم، لانه صح راح يتبدل الجو وراح تحسوا بالراحة وتحسوا بنفسيتكم تبدلت. يا لو كان مكان بسيط، مش لازم حدائق ومش لازم تصرفوا صوارد ومش لازم تروحوا للبحر ومش لازم تروحوا تحوسوا في اماكن بعيدة وغالية، لا لا. المهم اخرجوا يا لو كان حدا داركم، اديلو ودك بالون، اديلو يلعب، لعبي معاه، روحوا لمكان تريحوا فيه، تشموا فيه شوية هوا. صدقوني الدار بزاف راهي تخنق وراهي دير الطاقة السلبية. مليح ساعة على ساعة الإنسان يتنفس ويخرج. شفتوا المهرج كيف دالهم l'ambiance وزهالهم الحالة. المهم يا البنات هذه الحديقة الدخلة تاعها راهي باطل، يقدروا ولادك يعني تدي لهم بالو يلعبوا به، ولا تدي له trottinette تاعو ولا طوموبيلته، ولا راح يلعب وراح يعني يرفه عن نفسه ويخرج طاقته بدون العاب وبدون مصاريف، يعني ويروح راضي وفرحان كي يشوف الاحصنه ويشوف يعني المهرج، وامام المهرج يعني راهو يلعب فيهم. ولهنا كنت معروضة العرس la famille تاع الزوج، ما شاء الله فات عرس بزاف بزاف مليح وفيه l'ambiance وحلو وخفيف على قلوبهم. ربي يهني العرسان ان شاء الله. هنا ما قدرتش نصور بزاف، مهم مقتطفات برك باش نشارك معكم الاجواء وتديو افكار. هنا les gâteaux تاعهم بزاف بنان. روبلناها بالشطيح. لهنا كنت لبست الفرقاني، اللباس التقليدي تاعنا الذي لا يعلى عليه. وهذا هو العشاء اللي كانوا داروه حنا الشاوية. هذا هو العشاء اللي نديروه، l'hors-d'œuvre والجاري اللي هو شوربة فريك مع الكفتة ولا ال roulé والبربوشة. نتمنى يكون عجبكم la vidéo واستمتعتوا وديتوا افكار. واللي ما هوش مشترك في القناة راح نقول لكم اشتركوا فيها وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. في امان الله.